وتصرخ السماء من شدة الموت، وعود الطفل طري، وفتات الأجساد استحالت جيفة للذباب. جف الشباب وصار حبات تراب. قحل قحل قحل، وثدي الحياة كف وكف، وموسم الهجرة قد حان. أمينة اسم ككل الأسماء، اسم زاد أطفاله عن حاجة الناس. هذه حكايتها مع الرواية. نشأت في قرية صومالية جميلة بين ضحكات أطفالنا ومواش تسرح عائدة عند المغيب. كان الأمل يحيط بنا. ثم كانت الحرب، الحرب التي أبت أن تكون الوحيدة في موتنا. فجاء القحط والجفاف ليساندها. جافانا المطر لعدة مواسم، حتى أننا نسينا كيف تكون رائحته، وكأن الطبيعة تعاندنا. جفت جميع الآبار ولم يعد لدينا ماء. حاولت أن أستجدي الأرض بآخر القطرات، كانت هناك قصص عن وجود آبار ماء في الجنوب، آبار ما زالت تحمل الأمل ببعض الحياة. حزمت أغراضي واتخذت قراري بأن أنجو بأطفالي وأعد إياهم بحياة أفضل. حاولت خنق دمعة عند وداع والدتي التي كنت أعلم أنني لن أراها ثانية. إلهي سبحانه وتعالى بعبد إلهي سبحانه وتعالى نفسه ما يدنقل. ابتدأت مشواري، المشوار الطويل والشمس حارقة. شفاهنا تستجدي نقطة ماء، والأطفال بالكاد يقون على البكاء. عند نهاية ذلك اليوم كنا قد شربنا ما تبقى لنا من نقاط الحياة. وبنهاية ذلك اليوم لم تعد ابنتي تقوى على المسير. وبغياب آخر شعاع من الشمس غابت ابنتي. قرأنا الفاتحة وتركتها على أرض لا أقوى على حفر قبر فيها، وكأنه لم تكفني قساوة الحياة. جاءت قساوة الأرض لتعاند ضعفي وتحرمني من دفن ابنتي كما تقتضي الأديان السماوية. كان قلبي قد توقف وماتت أحاسيسي. أنا waxaa iga sii darnaa wiilkayga oo aad u daciifay. بجانب ابني قد أصبح أضعف، وبت أخشى أن أفقده.
أصابه الوهن، فجلست معه تحت الشمس الحارقة بانتظار غيابها. كنت أشعر بأنه لن يستطيع الاستمرار. غنيت له ومسحت بيدي على جبينه. مات ابني يوسف. كنت قد وعدت بأن لا أتركه أبداً، ولكن بموت ذلك اليوم هو من تركني. وكانت مشيئة الله أن أدفن ابني في تلك الأرض الميتة. يا سماء، يا وحدتي في حضرة الموت، في صحراء القحل. لم أعد أعرف من أثقل، أهو قلبي أم قدمي؟ عسكرة دي عنقي يركا لغا كهوة إنه جوي كريم بيلان درتين. عرفت بأن طفلي الصغير لن يصمت. كنت قد مشيت أياماً وأيام بحيث لم أعد أعرف عددها. رأيت ذلك الكوخ الصغير، بداخله تلك الامرأة التي أنهكها الجوع والعطش. أودعت ابني عندها وذهبت أبحث عن ماء. خرجت وصوت بكائه يودعني. فيما أنهلين سمعت الدنبايا وحال كل ما حالي ربي وملك. لا أعلم متى وجدت نبع الحياة. بكل أمل عدت بما بقي عندي من أثر لقوة. ويا ليتني ما فعلت، كان الموت قد سبقني. حلو جيك يا تطلقوا عليكم. وانفطر قلبي وأمطرت عيوني دمعا، دمع على ولد على أرض تنتظر مجيء المطر، مطرا لم يأتي بعد ليحضر معه الحياة. نحن هنا نبكي من أجل نقطة مطر. أمينة سيدة صومالية فقدت أطفالها بحثاً عن الماء، وكان الهلال الأحمر الإماراتي، وكانت تلك الأيادي التي لم تكف يوماً عن العطاء. أيادي المحسنين التي لبت نداء العطش. حفرت الآبار كرمة لعيون من يهددهم الموت. ذلك هو الهلال الأحمر الإماراتي، وتلك هي الأيادي التي تحيي الأرض
والزرع والماشية لتطمئن نفوس أهلها. اليوم أشكر الله على كثير من الأشياء. أشكر الله على وجود الهلال الأحمر الإماراتي، ولكل تلك القلوب المعطاءة، قلوب المحسنين، جزاهم الله خيرا. يا أيتها الأسماء المجهولة، يا مانحين من خير الله، أنتم نشكر لكم بعد الله عطاءاتكم. واحة أنتم في أرض اليباس، كونوا كثر، وأما بنعمة ربك فحدث.